يزي من روح يعطيك sachet من هي. سامحيني تشوفي دقيقة مدام الله يحفظك. سامحيني تشوفي خالتي الله يرضى عليك الوالدين. نجيه نجيه حبه حبه échantillon برك. حبه حبه échantillon برك هذا مكان. كرافه جاو زوج كراط برك. هاك ديرو سكوتش من هنا نجيب ديرو. باب عزيزي 32 نروح مني وهز الحاجة، كاين داخل مفرغوه من الداخل. او كاين فرغوه من الداخل باب عزيزي فرغوه من الداخل. كرافه الكازوز وين؟ تاع 400 تاع 275. المهم قالت بها بالكيس بها بالكيس هاي فرقت ها هاي هنا. هزي باطه من هذه ها 275 هاي هذا وين جات؟ البارح رانا منين فرغناها خلاص هذا وين لحقت؟ 275 الف كيما البارح كيما البارح خالتي كيما البارح. الله يبارك بسم الله ما شاء الله. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ابراهيم. تحوسي على هذو تاع 50000؟ نحوس على الغريفه اللي طلقتهم البارح هذوك 600 وست غريفه. ها هم خالتي تاع 50000. ها خاوتنا صباح الخير عليكم. بارطاجيونا الله صبري خالتي نعاود نقيس برك راني قاعد نصور خالتي دقيقة واحدة برك دقيقة واحدة خالتي الله يحفظك. خاوتنا صباح الخير عليكم تربحوا صباح الخير والخمير والقمح والشعير. كثروا لنا ال partage وكثروا لنا les commentaires وكثروا لنا ديروا لنا دعوه زينة. بغيكم اليوم تدعيوا لي دعوه زينة. بغيكم اليوم تدعيوا لي دعوه زينة ربي يسال فيكم. نجيه اعطيني الحبات هذوك échantillon اللي داخل هذيك البيضة. لا لا ثم هذيك حطها مع اختها تشوف. هات هات بابا عزيزي هات. بغيكم اليوم تدعيوا لي دعوه زينة ربي يسال فيكم. هذوك هم الداخل هم كاين الداخل خويا العزيز هم فرغوها للداخل لازم الداخل. ها وراك داخل. ربي يسال فيكم باغيكم تدعيوا لي دعوه زينة اليوم. الله يبارك بسم الله ما شاء الله. اديروا معاك هذه الحبيبة ربي يحفظك خويا ربي يعيشك. اديروا لي هبه اديروا العزيز ها شوف زينة شوف تاع سيراميك الله يبارك هي بهيون و simple كلش. هذا اللي من هذا اللي من كيف منا من ديروا من العزيز 6 ب 75 في الالوان فيها تشكتشوكه تاع les couleurs الله يبارك. تشكتشوكه ها فيها الموف فيها الخضراء فيها الزنجفوري فيها الطرطري فيها الطرطري عمي 32 تاع السلاطه هذا 32. الله يبارك بسم الله ما شاء الله. خاوتنا كي العادة والعويد كل يوم جديد الله يبارك بسم الله ما شاء الله. عمكم بوزيد خاوتنا ويوميا يجيب لكم جديد. نبداو لكم منا ب l'affaire خاوتنا هذه اللي ما لحقش بالساعة خاوتنا تاع 200000 اللي ما لحقش بالساعة الله يبارك الزينة هذه خاوتي رانا ها واش كاينه والله على عطاونا كريطينا حتى الغدوه ان شاء الله وتعاود توفر غدا ان شاء الله وتعاود تتوفر هكذا غدا ان شاء الله تعاود تتوفر باذن الله تعالى. خاوتي انا ما نزيدش اختي. واه ديري مدوريك ولا ديريها argenté ديريها noir. يا ما تجيش doré تبدي la couleur بدي لها la couleur. خاوتنا 200000 والالوان الله يبارك خاوتي راهي فيها خلوطه تاع الوان بسم الله ما شاء الله. هاي الله يبارك. 200 اما 200 هذا واش كاينه كاينه 11 حبه ولا 12 حبه هذا مكان. غدوه ان شاء الله يتعاود توفر باذن الله تعالى. غدا ان شاء الله راهي تعاود تتوفر خاوتي العزاز. السومه تاعها 200 200 الف حجم كبير الله يبارك بسم الله ما شاء الله. ها اللي عندهم صالوات كبار وزينين. عمي السعيد راكم تشوف حطات واقف ثم الله يحفظك. هاكي مديها لعمي السعيد. خاوتي نجيوكم لهنا l'affaire خاوتنا رانا عاودنا وفرناكم ال bol هذه تاع تحلية تاع salade de fruits تاع جوزيه تصلح لكلش خاوتنا جبنا منها بسم الله ما شاء الله البارح quantité كبيرة وخلاص خاوتي رانا عاودنا وفرناها البارح العشية وزدنا جبناها اليوم بسم الله ما شاء الله. الناس اكل تدي والناس اكل تستفاد باذن الله. 32 فيها deux modèles خاوتي فيها هذا الموديل هذا هكذا كيما نقولها la forme هذه وفيها la forme هذه. ال quantité خاوتي راهي تزقد بعضها خاوتنا راهي تزقد بعضها هكذا. هذه راهي حجم صغير خاوتي راني نقولوا نعاود راهي حجم صغير هاي قد. الخدمة قاعدة وماهيش خاوتي، وراهي ماهيش تاع شربه. خاوتنا الله يحفظكم، راهم بزاف يجيو يقول لك صغيرة بزاف، حنا عطيناها تاع شربه. 275 اختي sept pièces هذيك. خاوتي العزاز، راني كل ما ندير live يرحم الله والديكم، راني كل ما نشيش نشقي الناس، ما نحبش الناس تشقى تولي لهنا ومن بعد يروح شغل وجههم مبدل. Non خاوتنا، رانا نديرو live ورانا نوضحوا خاوتي، راني ناس هكذا ونقول en plus ونقول تاع والو تصلح هكذا. كل ما ندير live نفهم. زوج كرافات سلكتهم normal، نحطهم ثم وخليهم زوج هذو تاع من هذو، وزوج زيد نحي لي زوج تاع هذيك اللي جات سلكتهم وراحت قالت لك على الطبيب، قالت لك ما عنديش كيف نهزهم، تما نحي ربعه، تما هكذا قعدوا ربع حبات، زوج تاع هذه وزوج تاع الاخرى، نحي ربعه حطوهم من هي، زوج تربيله وزوج خليهم تاع المراة، قعدوا ربع حبات. الصلاة والسلام على رسول الله. خاوتنا خياني ديما كي ندير live نفهم خاوتنا واش تستعمل، مليحة مش مليحة، كلش خاوتي. يعني انا نقولوا راهي تاع جوزيه، راهي حجم صغير، راهي تاع flan، تاع تحلية خاوتي. توصيل ما كانش، لا تخصيص التوصيل للاسف الشديد ما كانش خاوتي. 6 ب 32000، الساعة ب 200000. عاودنا وفرنا لكم plat تاع ال four خاوتنا، هذا تاع 35000، هاو قد ما قاعد الله يبارك خاوتي. هذا راهو 35، ماشي حجم كبير، راهو moyen، ماشي صغير وماشي كبير. نعم صاي نحيت لها الزوج تاعهم هنا، بدا نجيب قعدوا غير بحبه، ديرهم فوق بعضهم وخليهم، ما تفتح chantier ما والو، صابره ما تفتح chantier ما والو، normalement ما نصوروهاش طول خاطر هذوك تخلاص هذيك خاوتي. 35000 و la quantité بسم الله ما شاء الله راهي كاينه خاوتنا ال quantité، رانا جبنا لكم خاوتي ال quantité باه الناس الكل تلحق به بربي ان شاء الله. جبنا الخطرة اللي فات وخلاص، رانا عاودنا وفرنا الله يبارك بالكمية خاوتي، 35000 فقط خاوتنا. خاوتي 6 ب 75000 chauffe céramique. الالوان راهو فيه تشكتشوكه تاع الوان خاوتي، راهو فيه ال gris، فيه الموف، فيه الازرق، فيه les couleurs بزاف هكذا. اي كل كارطونه تجي فيها normalement 3 couleurs خاوتي. هذه normalement ما نصوروهاش parce que راهي ما كانش، تقدروا تقولوا خلاص قعدوا غير بحبات خاوتنا. 7 pièces في ال doré 275 هاي كيف قاعدة خاوتنا، 275 فقط اي كاينه. وغدا ان شاء الله نعاودوا نوفروا لكم انا غدوه ان شاء الله باذن الله كاينه باذن الله ان شاء الله، اللي هو حي ان شاء الله. خاوتي جبناكم هذا تاع السلاطه اللي دا لينا البارح، طبسي تاع البربوشه وتاع الشربه وتاع deuxième plat. اليوم حوسناكم على تاع السلاطه في الحجم الكبير خاوتي. هذا اللي يحب كيما نقولوها ينظم la série خاوتنا، تجي كامل couleur فريدة. هذا راهو كاين السعر تاعو 32 خوتي، راهو في الحجم الكبير ماشي حجم صغير، راهو قد ما كاع راهو في الحجم الكبير. راني نقولوا نعاود راهو في الحجم الكبير خاوتنا. قلت لك تليق شربه تاع عبد وحده تكفي، والله ما تكفي اختي العزيزة. ليش واحد كرشو صغيرة خلاص وقال اخر ما كيف نفهمك انا وما تصلحلوش، صغيرة بزاف. هذه راهي المغرفه تاع العشاء اختي، تجي كبيرة على الطبسي هذا بان تفهموا اختي. غير لا عاد ياكل الشوربة بالمغرفه تاع القهوة هذه كاني معاك. لا عاد ياكل الشوربة، لا عاد ياكل الشوربة بالمغرفه تاع ال dessert كما نقول، بالمغرفه تاع القهوة مش تاع ال dessert، تاع ال dessert تاع القهوة بالك تصلح هكذا اختي بان تفهموا. المغرفه تاع العشاء تجي اكثر من الطبسي، اكثر من البوله هذه هكذا اختي العزيزة. راهي تاع جوزيه اختي، راني نقولوا نعاود خاوتي 32000. وعاودنا عمي العزيز لحظة برك شوية هكذا دقيقة برك. الله يعطيك ويرضيك. بابا عزيزي السلام عليكم. 35000 خويا العزيز. خاوتي عاودنا وفرنا لكم l'affaire 6 فنجان و6 غرفيه خاوتنا. هاي الغرفيه تاعها بسم الله ما شاء الله، هاي الغرفيه عمي العزيز، هذه الغرفيه ها هاي الحجم يعطيك الخبر. هذه محال تشرب فيها قهوة، محال تشرب فيها خويا العزيز حاجة كيما نقولها à part الحليب ولا tisane، ها mais كبيرة mais صغيرة. هذه تاع جماعة الاولاد اللي كسروا بزاف، فهمتي الاولاد اللي خاوتنا. هاي 6 غرف. واش ندير لك؟ من عين الحجر، من عين الحجر. واش من نقمه خويا العزيز؟ كفيه خاوتنا تحياتنا و dédicace la famille كفي وناس عين الحجر. ايوا عين الحجر direct يا خويا خلاص. ناس عين الحجر تحياتنا لكم. 50000 خاوتي، 6 غرافه و6 فناجل ب 50000 راهي تمشي خاوتي. 6 غرفيه 6 فنجان، اللي حاب يدي 6 غرافه، اللي حاب يدي 12 فنجان، 12 غرفيه كيما بغى. المهم يدي واحدة منا واحدة منا، يدي بسته كيما بغيتو، كل واحد ومقدورو، كل واحد وصواردو هكذا بابا عزيزي. المهم انا اعطيني 25000 وانت دي واش بغيت. اعطيني 25000 تحب تدي الفناجل، تحب تدي الغرافه، تعطيني 50000 تحب تدي 12 غرفيه، تحب تدي 12 فنجان، كيما بغى بابا عزيزي نبيع له. خاوتنا مرحبا بكم. مرحبا بكم كامل، نستحفظوا بكم كامل ونتهلاو فيكم كامل. و bien sûr ما ننساوش خوتنا، كل يوم عندنا جديد خوتي، كل يوم جديد. مرحبا بكم، السلام عليكم.